كيما سمعتوا، الوصفة تاع اليوم فيها max تاع تقرميش، بزاف بنينه كالعاده، ما تشدش معكم اليد، اقتصادية وما فيهاش بزاف مكونات. ويلا نحضروها مع بعض. بسم الله نبداو. نسحقوا البطاطا اللي تكونوا طيبتوها في الماء والملح، زيدوا لها الزبدة ومرسوها، زيدوا معاها fromage portion cheddar râpé والبصل تقدروا تكراميليزيوه، معدنوس مقطع ونكات بالثوم بودره، الفلفل الكحل والقزبر. باش نزيد البنه حطيت معاها ال thon، وهذا تاع ريتونا اتيراني، thon كامل غني بالاوميغا 3 وزيد السعر تاعو مناسب par rapport الجودة والبنه ديالو. حطوا حبيبه البيض وال chapelure قدامكم وروحوا نوجدوا les salés. خذوا le pain de mie تاعكم، نحلوا الاطراف و bien sûr ما ترموهمش، تقدروا ديروا بهم chapelure. بلاطيو ال pain de mie تاعكم وحطوا الحشو، زيدوا معاهم شوية فروماج للبنه وبداو تلويو هكذا كي السيجار. مع الاخر ادهنوا شوية تاع البيض باش تلصق لكم. كملوا دهنوا كامل حبه بالبيض ورمدوها في la chapelure، وهكذا كملوا كامل الحبات. اقلوهم في زيت سخون على نار متوسطه، كي يبداو يتحمروا قلبوهم على الجهة الثانية. هكذا الوصفة تاع اليوم تكون واجده، ما تخافوش ما تجيش مزيته وتجي بزاف بنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم وتجربوها وما تنساوش تبارطاجيوها.